وحي نقول لك على الحوايج اللي لو كان يقتلني الفقر ومحال نحطهم على وجهي. ايه انا مريضه، راح نمد لكم محتوى باش تعرفوا شحال نتوما عزاز عندي. Alors روحي نقول لك على واحد الحوايج اللي impossible و interdit تغلطي تحطيهم على وجهك، parce que راح يحرقوا لك الجدار الخارجي تاعها. وها وحلي عينك، حتى وغلطتي ودرتيهم من قبل ما كلها تعاودي الغلطة تاعك. مدام هدي لي مخك وركزي معايا، اسمعيني مليح واش راح نهضر لك وخبي عندك لهنا. هاد الحبة القارص هادي ديريها كي تكوني مريضه بالكراجم ولا تكوني مريضه ب la grippe، ما تحطيهاش على وجهك. مدام نسكن في حي شعبي، الله غالب، هادية ما تنحطش على الوجه، ما تقيسش الوجه وما تقيسش البشره، مستحيل وبتاتا واطلاقا. فيها l'acide اللي راهم غيرسينها، يحط لها اسمده وراح يحط لها مبيدات حشرات. انت تجيبي هاد الحبة القارص وتحطها في وجهك. على بالي كامل غلطتوا واستعملتوا به في وجهكم وقالوا لكم ديروا به مقشر. ايه على بالي، même la peau تاعك، d'accord، interdit تستعملي فيها السكر. مدام خشينه على la peau، la peau تاعنا جاية douce وحنينه، interdit تحطي لها حاجة خشينه، تحسها رطبه ولكن راح تزيد تعاود تنشف اكثر واكثر plus tard. هاد الخرطي تاع السكر غير ما كلاه. الحل الامثل انك تستعملي السدر باش تقومي la peau تاعك، منها تبيض لك la peau تاعك ومنها السدر يحميك من الحسده. مدام على بالي هذه هاي عيني فيك، هاي عيني فيك، تروحي تستعمليها لي لوجهك، ولا يجيك الشيطان ويقول لك نحي لي بها les moustaches، ولا يجيك الشيطان ثاني ويقول لك نحي لي بها من فوق برك les repousses. ممنوعة تستعمل غير في اليدين هنا وفي les jambes. هذا مكان عرفكم شتو تخلطوا. عرفتوا؟ حتى انا عرفتو. الخل تاع التفاح ممنوع على la peau، على الجلد تاع ال corps تاعك، لا على وجهك، راح يمغط لك ال corps تاعك، جرحتي ما يقدروش يخيطوك. هذا ممنوع منعا باتا استعماله على البشره، ممنوع ممنوع، هذا ممنوع. تعقمي به الحوايج الميك اب تاعك، بس حبه تستعمليه لوجهك ولا الجسم تاعك interdit. الفازلين ما نستعملوهوش لوجهنا، لا يستعمل الوجه مدام، interdit، ممنوع منعا باتا تستعمل الفازلين على وجهك. راح يقفل لك المسامات، راح يدير لك les points blancs وراح يدير لك les points noirs، ويزيد لها يندب لك ويسود لك ساعدك بالحب. ما نبقاش نعاود في الهضره، راكم هبلتوني وطرطقتوا لي راسي ب les messages تاعكم. ما تهلكوش رواحكم، كاين بدائل prix تاعها raisonnable، استعملوا البدائل اللي prix تاعها raisonnable. وهذه كانت la vidéo تاعنا تاع اليوم. خلوني نرتاح ونهدي ونجيكم وتشوفوا المحتوى اللي جاي. هيا j'espère que راكم الكل bien et bye bye.